مساء الخير كابتن ايمن، تحيات لحضرتك ضيوفك الكرام جمهور النادي الاهلي العظيم في كل مكان. الف مبروك الفوز، فوز عظيم وفوز صعب. اعتقد انه خير ختام للمباريات المحليه قبل رحله تونس، وباذن الله الحلم الافريقي الكبير. استنى بعد المباراه يكون معايا مستر مارسيل كولر المدير الفني للفريق ودكتور خالد الجواد اللي كان بعمليه الترجمه. يعني في البدايه بنبارك له، فوز صعب، مباراه عصيبه، كلمنا عن المباراه وفرحته الغير عاديه مع الجمهور بعد المباراه، خاصه ان الجمهور المحله قريب لقلبه. فايده ان ناخذ مشبيل بزنس من الاهلي فانس المحله دي زنت اما اكس ايفرس بزنس فيزي يا اوزو ich freue mich halt einfach auch, weil es ein bisschen weiter weg ist von Kairo und trotzdem dann hier so eine Unterstützung bekommen. Man muss جدا من جمهور اي جمهور للنادي الاهلي بره القاهره تبقى بعيد عن القاهره، ورغم كده بيجي لك جمهور بالكثافه دي وبالحماس ده، ده احساس رائع جدا. كان نفس الكلام السنه اللي فاتت، كان برضو جمهور الاهلي في المحله جمهور مميز جدا، وبشكر كل واحد من جمهور النادي الاهلي في المحله اللي جه النهارده. الفوز في الظروف دي بالحماس ده شايفه ازاي، خاصة قبل رحلة ان شاء الله السفر لتونس ومباراة ازاي؟ Das Sieg heute dann mit diesem Teamgeist, mit diesem Spirit, dass die Mannschaft gezeigt hat, wie wichtig ist das dann vor der Finale dann nächste Woche in Tunesien? Ja, also wir haben jetzt vier Spiele in 11 Tagen absolviert und ja, wir haben alle gewonnen und das war sehr wichtig für die Meisterschaft, dass wir da weiter mit dabei sind. Jeder Sieg gibt natürlich auch viel Selbstvertrauen und das ist speziell natürlich für ein Champions League Finale Hinspiel sehr wichtig, dass wir da auch gezeigt haben, dass wir zurückkommen können, dass wir dann noch den Ausgleich und schlussendlich noch den Siegtreffer erzielt haben. احنا لعبنا اربع ماتشات في 11 يوم، ده رقم عنيف جدا، ورغم كده الحمد لله كسبنا الاربع ماتشات بقوه، وده مهم جدا. كل مكسب كنت بتحققه بيديك ثقه، بيديك دفعه معنويه كبيره. كنا محتاجين نكسب الاربع ماتشات عشان كمان وقفنا في الجدول الدوري، وان احنا نتقدم في جدول الدوري. بطوله الدوري بالنسبه لنا بطوله مهمه جدا، فكل فوز فيهم قربنا اكتر، ادانا ثقه اكتر. ماتش النهارده بالذات ان انت بترجع في بعد ما يكون دخل فيك جون بيديك قوه وثقه في الفريق، والثقه والفريق نفسه بي عنده ثقه ان احنا نقدر نرجع حتى لو الظروف اتصعبت في اي موقف بنقدر نرجع. فطبعا دي مكاسب معنويه كبيره جدا في الاربع ماتشات، وبالذات ماتش النهارده هيساعدنا كتير في ماتش العوده باذن الله، ماتش الذهاب في تونس ان شاء الله. اخيرا انا اسف للاطاله، باختصار جدا، مباراه الذهاب حلم انه ياخد بطوله افريقيا العام الثاني على التوالي وال12 في تاريخ النادي الاهلي، كلمه بسيطه جدا عنها. Zum letzten, dann, damit ich nicht in die Länge ziehe, die spielen zum zweiten Mal in Folge dann Finale Champions League. Bestimmt ist es ein Traum für Sie, für uns alle dann im Verein, das, den Champions League zu gewinnen. Was sagen Sie zu diesem Traum? Ja, wir haben eine fantastische Gruppenphase gespielt mit sehr viel Euphorie, aber auch mit viel taktischem Sinn und das hat mir sehr gut gefallen. Und ja, jetzt steht noch das Ende an, das sind die zwei Finalspiele und wir hoffen, dass wir gegen einen starken Gegner auch also zwei sehr gute Spiele zeigen können, um schlussendlich den 12. Titel noch keiner zu holen. احنا عملنا بطوله السنه دي مميزه جدا، بالذات دوري المجموعات والماتشات اللي بعدها، من حيث طبعا الحماس والرغبه، لكن كمان من الناحيه التكتيكيه قدمنا تنوع تكتيكي كبير جدا في ماتشات دوري الابطال السنه دي، فوصلنا للنهائي واخر خطوه ناقص على النجاح خطوه واحده بس نفسنا نحققها عشان احنا نقدر نروح تونس نادي ماتشين كبار مع فريق صعب جدا جدا، مش فريق سهل، فريق كبير، فريق الترجي. فحلمنا الكبير ان احنا نروح نادي ماتشين كبار جدا، واحد هناك وواحد في القاهره، عشان يوم 25/5 ان شاء الله نشيل الكاس ونحتفل بال12 مع بعض باذن الله. بنشكره وبنتمنى له التوفيق، بنقول له احنا كجزء كمان من جمهور النادي الاهلي في ظهرك، وباذن الله بالتوفيق ان شاء الله رب العالمين. كابتن ايمن، دقق اللقاء مع مستر مارسيل كولر، اكيد الفرحه كبيره جدا وفوز بروح فانيله النادي الاهلي، ان شاء الله مكملين في فرحتنا، ويا رب دايما النادي الاهلي يفضل رقم واحد.